بالك حتى مشاعر. سؤال سعودي، اذا سنودي بالمستقبل من يكبر يريد يسافر دولة بعيدة على مود مستقبله، ما انت مثل تخليه يسافر لو لا؟ 23 يجيك الساعة ضياع. يلا يلا. يلا، ما اعرف امتلك صدري. هلو حبايبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله زينين. اقدم لكم مهات جامده. حبايبي، اليوم الفيديو راح يكون اسئلة واجوبه الي والمها. انتوا سالتوا، احنا راح نجاوب، okay؟ وبهذا الاثناء مستر مها راح تسوي لي اظافر رجليه خطيه، يعني حتوفر لي 35 دولار، لا ايش دعوه، 25 دولار. راح تدخل اعدام. منين يبدي؟ ما ادري. شكرا على كومنتاتكم الحلوة. يلا، حب كلش كبير لكم حبايب قلبي على الكومنتات الحلوة، كلكم ذوق يا بعد قلبي، واحنا هم نحبكم، واني عن نفسي لو ما انتو اني ما اوصل لهاي المرحلة. اشكركم من كل قلبي وكلش احبكم، وانتو يعني بصراحة صرتوا من ضمن عائلتي. بالنسبة لي شكرا على الكومنتات الفضولية وخشمكم اللي بحياتي كله، زوجك وين؟ زوجك شلون؟ كله يعني فضول، لا أكثر ولا أقل، so thank you. والكومنتات الحلوة. ما شفت كومنتات حلوة، ما خليت لي كومنتات حلوة نفسي. ايش يسموها؟ تنقي. يلا قومي حضري. ها هي ما تحضر شي؟ جاي يشتغل صالون. بعد حتى ما قالت لي اختي تحتاجين صبغ لون، صبغ لون شنو؟ بعدين اخر شيء هسه خلينا نشتغل بيهن ننظفهن. هاي شنو؟ جوارب من الصبح ريحة تكتني. ما لابسه حذاء فما تطلع اكو ريحه. الجوارب يعني ما يطلع ريحة. لا. الا بالحذاء إي. اي. يلا okay، ما هاودة تصور رورو وباعو كوكو شلون قاعد. ما هذا دايسه بالنعال مالتي على الوصلة. بدنا نكون نظيفة مال الشارع. هي مال الشارع نعالي. جتني هكبس كوكو مامي الوحي تتباوع على ريانو. حبيبي. يا shit، صاير الضوء على الهاي. عمري عادي. okay، اول سؤال، ايش قد فرق العمر بين سند وريان؟ وش كم اخ واخت عندك؟ فرق بينهم 4 شهور ويومين عدل. هلا. هاي استفتاحية. ايوه، واحنا اربع بنات واثنين اخوان. حتى من هاي جايبه. اخوان او اثنين ولد. اثنين ايه، حتى من هاي جايبه صاعة الصودة، بس ما مصبغتها، نسألوها تقول لكم ما بيها حيل. ما احتاجتهن لانه جبت اصباغ انه already بيهن ملونة. شنو ايش قد الواحد بس مرتين يخلص. تقولين. okay، السؤال اللي بعده، ايش قد اعماركم؟ 24. 23. علي صوتك مسكين. 23 راسك بل. حرام رجليك بالطين. ما عندي اي سؤال، بس اتمنى منك ان تدعي لي يصير عندي baby، صار 3 سنوات وعيالي يردون، وانا كلش تعبت نفسيتي من هذا الشيء، وشكر على صبري. خليني أجيب لك. ان شاء الله حبيبتي الله يرزقك ويعطيك على قد نيتك يا عمري، بس ما يحتاج نفسيتك تتعب، لان هذا الشيء بيد رب العالمين، لا بيدك ولا بيد زوجك حبيبتي. وخلي عينك بعين الله وطنشي الكل، وان شاء الله ربي يسعدك ويوفقك ويناولك اللي ببالك حياتي. مرحبا، اول شيء انا احبكم كلش، وانا نحبك حياتي. انا كنت اشتغل. شي انتي دني تعوقت. انت تطلب الدني، يعني ما اقدر، شلون دني؟ شو اطولها يعني؟ okay، الطلوق انتي لو عملية؟ انا جبت طبيعي، يعني طلوق. هلا وقلبي، منو الاكبر انتي لو مها؟ احلى ثنائي، ربي يحفظكم يا عمري. شكرا، كل ذوق، واني الاكبر. مها جاوبي. ايش اقول؟ بالي هسه اشتغل ولا؟ اي، شنو اختصاصكم كان بالجامعة؟ كلش احبكم وعائلتكم لطيفة، شكرا ساعات. حياتي. عارفين هذا انا حيتعب، ما حيشيل، فراسا محرج ويا بالبرد. هلا والله يرحمه ضال فيها. اذا ترى اسوي لك. اذا راح تقولي تقاطعيني كل ما اقرا السؤال راح تتيهون ولا يفتهمون. اسوي لك بهذا ترى هرجك تهرج. هاي عندي من تخبط، انا مالتي الاصلية كلش كلش اصلية الصالون. ما تلقيها بالزباله على اساس. لا، قصدي والله شوف بيض اخ اخ اللحم. ما جت من الصين على اساس، يعني مو اصليه، قصدها اقعد يعني احدث احلى. إيه، مو احلى بس اقوى. اي. مال الصالون شغله اقوى. جاي اجرب فيها عجب. مو اي وحده تلزمها خبله هيك عندي، يعني الا وحده كلش هاي. الا كلش محترفه. اي، شنو اختصاصكم بالجامعة؟ والله هاي انا اسوي هيجي كل ساعة. تطفر، ما اسوي هيجي تطفر، طب الجو. اي، مو لازم واحد اختصاص. وانا ارجع. انا عندي اياها النبالات مال الصالون، دا اقول لك. انا. اي، هاي مو نباله. هاي شنو؟ وش نباله؟ شنو نباله؟ سلام. سلام سلام. انا عن نفسي ما وصلت جامعة بعدني، وانتي احكي يلا. الحد الثانوية تركت، ما كملت. كلش انتي واختك توائم؟ لا، كلش قد سلام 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 سلام. كلش قد تروحون بيت اهلكم؟ وهل قريبين لو بعيد عنكم؟ ما بيها حل. راح يشيل اظافري والكعبة الشريفة راح يشيلها. okay، بالنسبة لي اني مرات كل شهر، مرات كل شهرين. وش ما قاعدة. بالنسبة لأهلي تجاوبي. يبعدون ساعتين، سعاد يروحون حسب كل ما عند رجلها فرصة او ما عنده شغل. شهر. واني كل ما تصح لي فرصة او ما عندي مواعيد اروح. yep. حسب يعني الظروف تحكم. yep. صار لي سنتين متزوجة قلب. اسم ابني سند لو فيصل سند، وانا ما احبك. سؤال سعود، اذا سنودي بالمستقبل من يكبر يريد يسافر دولة بعيدة على مود مستقبله وما انت مثل تخليه يسافر لو لا؟ بصراحة كل شيء بوقته حلو. حاليا اذا حاليا سنين فلا، فيمكن من الوقتها يمكن اشوف مهنته ودراسته مستقبله افضل. يعني هو already يكون بعيد عني، شلون تقولي مثلا ساني ريان ما اقدر افارقه، يعني حاليا بهذا العمر متعودت عليه. بالضبط، ومن بس اشوفه مسؤول، من اشوفه قد انه صدق هو يريد يدرس ويريد يتعب ويريد ينجح وهو قدها وقدود. لا، وبذاك الوقت يكون هو already مو 24 ساعة مقابلك وقاعد يكون شبعانه منه وهذا. يختلف الوضع. فيختلف يختلف، فما اعرف ما اعرف، بس حسب يعني. منين من العراق؟ اصلنا كرخ بس مسقط راسنا عمارة. احنا اللي راح نولد بشهر 12. اريد تجربة كان شنو تنصحن حبابة؟ انا عن نفسي انصح طبيعي of course. طبعا. لانه احسن واسهل واسرع، وانتي ها؟ طبعا، نفس الكلام. لا، هي العملية اسهل ولكن اوجع اكثر وقت، وجع واذية، يعني العمر كله جرح بعد مفتوح. بكل الاشكال الطبيعي افضل. اي، اما الطبيعي صح صعب، صح تعاني من اليوم كله، بس بعدها احسن. منو طبخها اطيب؟ احبكم و please لا تتفارقون بعد، لان احس تتفرقون بيننا، مو بس انتو. لا، ان شاء الله بعد ماكو تفرق، ماكو فراغ. وعن نفسي انا احب طبخ مها وهي تحب طبخي. طبخك افضل. وانا اقول طبخها افضل. شنو كان عندك قبل لا تصيرين حامل؟ وشنو كان السبب منك لو من زوجك تاخر الحمل؟ احبكم حبيبتي. انا هم احبك يا قلبي، ولا مني مشكلة ولا من زوجي. سبب التاخر كان حبوب المانع، كان لا يعني كان فترة بس ينضف جسمي من عنده وبعدين اصير حامل. ايش وقت بعد ناوية تسوين baby سعاد؟ انا عن نفسي بصراحة حابة ورا 6 شهور من يصير عمر سند اسوي baby، بس هم انا بعد ما اعرف، كل حادث حديث، يعني كل شيء بوقته حلو. ما اعرف شو راح يصير من بعد 6 شهور. كل شيء بيده رب العالمين. وكل شيء بيد رب العالمين. بالضبط. شو تنصحيني، عيشة الغربة سهلة لو صعبة؟ لأن أتمنى أطلع من العراق، أمنيتي من الحياة. حبيبتي، كل شيء بدايته صعب. شنو رأيك مها؟ كل شيء بدايته صعب، بعدين شوي شوي. تتأقلم، ما تتأقلم. بالضبط. صعبة شوي. شوي شوي راح تتأقلمي وتحبين مكانك وتصيرين تقولين صعب راح ارجع اعيش بالعراق. لا، اجرحك، صبري. فهنا اكيد امان، استقرار، اطمئنان، دراسة وشغل وحياة طبيعية، ما حيدخل بحياتك، حرية، بس كل اللي يعرف يستخدمها صح. فاكيد هنا العيشة افضل من العراق. راح يخلص تمن دا يتسكر. مرقة فاصوليا على دجاج. سؤال: منو اكثر وحدة مشاغبة لما كانت صغيرة، انتي لو مها؟ شو موقف صار وياكم؟ ما كانت مشاغبة. يعني كبداية يعني يعني اول ولاد، اول ما انولد الطفل وكزحف، اول قبل لا يمشي. اي، كنت baby، يعني شو قصدي؟ إي، انا انا كنت ماما كانت تقول لي قالت تسوي في موقف. اي، انا عن نفسي كانت امي تقول انت تحبي تغسلين المواعين وانت صغيره وتنظفين وانت طفله. عفاطتك تركضين للماء تغسلين بالمواعين. فيعني من طفولتي انا احب الشغل والنظافه والمواعين والبيت وهاي السوالف. كموقف كمشاغبة، فأني بيوم واحد أكلت عنبة طوز ودواء القلب مال بابا وشربت نفط. ايش قد مشاغبة! مو كنت مشاغبة، كنت مضحية بروحي من طفولة. انتحر وانا بعد حتى توني زاحفة، توني اسحب زاحفة، توني اسحب. يعني كنت يعني شنو هالمأساة اللي بالعراق؟ من هو baby بالك ما يحاول ينتحر. طلع عمه منه، هو يريد يطلع يطب منه. إيه. okay، انا عن نفسي يعني هي تقول شنو موقف صار وياكم. اي، فهو موقف مالت الطفولة حلو. انا عن نفسي بالطفولة من سحفت وهاي الصوبة، شايفينها قبل يحطوها العالية، وقعت على قصتي، فصار عندي اني اثر هنا بقصتي حد الان. قاعد مستر ريان. شوف ريان يسوي. اي، يلعب. يا عمري، هاي اول مرة. ايه. اكثر لون تحبه مها؟ الوان غامقة. انا حاليا صايرة اموت من البنفسجي. مال الجايزة. صايرة احب البنفسجي حاليا. ايه. اموت عليك وعلى اختك. انتي من وين؟ واختك وين عايشة؟ وانتي شقد عندك اطفال؟ واختك شقد؟ وبس احبك حياتي، فدوة روح قلبك يا عمري، واحنا هم نحبك رويحتي. thank you، thank you. ما هيك يسوي دغدغ. اي، عافية. ياي. عن نفسي انا عندي طفل واحد واختي عندها طفل واحد، واحنا عايشين بكندا اثنيناتنا، والبعد بمسافة الشقة بيناتنا 5 دقائق. مشي، سيارة. سيارة. راح تولد. يما لا تذكريني ساعة الصودة. أول شي السلام عليكم. تسويها؟ وعليكم السلام. شو حاجة ما أدري ساعة الصودة. انا يا سؤال. أول شي السلام عليكم، بس فدوة بس سؤال إلك ولأختك مع ربي يحفظكم. شكرا حبيبتي. بس شنو تستخدمون لشعركم؟ عن نفسي أني أستخدم شامبو حاجة بربع، حاجة بألف، كل شي ما أستخدم له. وانتي؟ شوف ريان. وانتي؟ دي شو جاي يسوي؟ اي، ساعة الصودة. انا هواي شغلات كلها على التيك توك موجود، تيك توك، تيك توك. طب روح على تيك توك وشوف ايش تستخدم. يريد ياخذها. طين. يريد ياخذ اللعبة. صدق كان انت عبالك حتتزوجين رجل مها ومها تزوج ارام؟ وانا احبكم كلش هواي. احنا نحبك حياتي، بس اريد اعرف منو حضرتك حتى تعرفين هذا الشيء. شنو؟ ساعة الصودة مو حشرية، بس شلون عرفتي هذا الشيء؟ وفعلا يعني قبل 2016 قدم لي مهند، ذاك الوقت ما قبل، يعني قسمة هي قسمة نصيب. وبنفس السنة من تعرفنا على آرام كل احنا توقعنا جاي على مها، بس كان بالعكس. شنو الصفة المشتركة بينكم؟ الاستعجال والعصبية والغضب، شو اسمه يعني التسرع. والتسامح. درجة الانفعال السريع قصدي. ايه. والتسامح. لا، انا بسرعة اسامح لو واحد مسوي لي شنو ما كان مسوي، يعني عادي. ومها نفس الشيء، ما نخلي بقلبنا، مو لا احكي. وين واصلين بالدراسة؟ أحبكم، متابعتكم هجورة من العراق. منورتنا هجورة حبيبة قلبي، واختي الصغيرونة اسمها هجران. وبالنسبة لي أنا مخلصة high school ومها كذلك، مو؟ ايه، مخلصين بس ثانوية، ما واصلين أي مرحلة. هذا لو لا حاملي. قاعد تفلت مني ليش؟ لأنه سلام سلام سلام. سلام سلام، خر عليك نبعي. سلام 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 سلام. اي وجاي الله يطيح. وجاي. شو اسوي؟ وين شو اسوي؟ طب نزل رجليك وتعبت. انت حيوانة، انت كلبة انت كلبة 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 كلبة. هلا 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 هلا. سعاد، شنو اللي تحبيه بآرام؟ كل شيء أحب بآرام، بس أكره برودة، لأن هو برج السرطان، وبرج السرطان بارد بشكل عام. بارد حتى. ما شاء الله، ما شاء الله. يا ولدي سوي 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 سوي. بعد شغال الله يوفقك. شنو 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 شنو؟ عبال طلعتيها. شعر خربان تعبان. سعاد. يلا، وهي تفتح شعرها نجاوب كم سؤال. سعاد، ببالك تسوين عملية تجميل؟ لا. سعاد، هم مفكرين انتو ارام تعيشون بغير دولة؟ لا، بس اذا الله فرجها ممكن نعيش بدبي او تركيا، بس مشكلة تركيا. شو تسوين بدبي now؟ هناك يقول لك مال ال YouTuber، هناك تخبر منطقة حلوة حلوة. راح على مود اليوتيوب طقع طاحت عليك شعري تركيا. وتركيا لان ما ينطون شغل بسهولة، فالمهم يعني بس بشكل عام غير هذني لا ما نفكر. من اختار اسم سند؟ اني. شنو الشركة الانستغرام وثقت حسابك وحساب معاه؟ شنو شعور، ايوه دمج. شنو شعورك لو شركة الانستغرام ما هذا من تجين تنسجاب عليك؟ تعالي طفوا الفيديو وسوي التعديل، سوي ساعة الصودة عليك. كس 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 كس. شنو شعورك لو شركة الانستغرام وثقت حسابك وحساب مها؟ عن نفسي انا حكون من الناس المحظوظين، بس اعرف حظي فقر. طبش مرة. انت الاخت الكبيرة بين عائلتك، احسك لان ما شاء الله اجتماعية. عمري ايش قد احبك حبيبة عمري، واني هم احبك. نعم انا كبيرة الحمد لله وشكر كبير الله. ايش وقت تبطلين عرق انت واختك؟ للعمر ما نبطل، احلى شيء بالدنيا هو العرق. ليش عايشة خارج العراق؟ احبك كوما، اني هم احبك. عايشين خارج العراق يعني على مود الاستقرار والامان حبيبتي، يعني لان العراق ما شفنا بيه مستقبل او امان او استقرار. وبنفس الوقت لانه انا اهلي مرضى، ما اخوي جابر معوق همينه. كلها. ايه، فيحتاجون دكاترة واطباء وهيك. متزوجين عن حب لو تقليد؟ ربي يسعدكم ويحفظكم قلبي انتم بعد روحي. عن نفسي اني عن حب، بس اني حبيت زوجي بعد الزواج. وانتي معاه؟ يعني حب من طرف واحد، نفس الشيء، بس مو حب عجاب. اي، اني لا، ارام كان يموت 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 علي، عشقني عشاق، مو لولو. بس انا بعد الزواج، يعني بالنسبة لي كان تقليدي. ايش قد صار عمر البيبي وش وقت نشوفه؟ وربي يخلي لك ويتربى على العز والدلال. حياتي شكرا، وابني صار عمره شهر كم يوم، وان شاء الله تشوفونه ورا ال40. اهل ارام موجودين لو متوفين؟ اسم الله، الله يحفظهم ان شاء الله ويطول بعمرهم، موجودين. منو تزوجت قبل؟ اني تزوجت قبل مهاوي، وبعدين هي غارت تزوجت. مو صحيح؟ شلون التعامل ازواجكم؟ ومنو الواعية ويا زوجها اكثر؟ والاطفال يقوون الزواج فعل ويصير ارتباط بينكم؟ بالنسبة للأطفال تقوي العلاقة، نعم تقوي العلاقة. وبالنسبة أني زوجي تعامله يجنن وياي، ربي يحفظه إلي، وطبعا اثنيناتنا واعيين، بس زوجي شايل المسؤولية والحمل كله. أنا حالي حال أي امرأة عادي، إنه بالبيت يعني مسؤوليات البيت، طبخ، تنظيف، شايلة ابني، وهو خطية المسؤوليات كلها برا عليه. وانتي مهاوي؟ احنا يلا ماما. عكسكم، انا الناضجة بالعلاقة. ايه صندحة. بكل شيء، مو بس مسؤولية. هي المرأة وهي الرجال، المختصر المفيد. والام والاب. والبنت والابن. صح الصوت. شنو رايكم بعد ما صرتوا امهات؟ شنو رايكم تصاميمي؟ تصاميمك تخبل يا حبيبي روحي. تخبل، thank you. اي والله. كل اللي يصمموا تصاميم حلوة. وبالنسبة لي انا عن نفسي احس ولدت من جديد، واحس هسه صرت انا صارت عندي صدق عائلة وحابة الحياة اكثر يا ولادي، واريد اعيش اكثر حتى اسعد ابني واربيه احسن تربية. وانتي؟ نفسي يمها عالصامت. وهيجي جاوبنا على كل الأسئلة اللي اختاريناها، وهسه خلينا نشوف ما شلون تشتغل ساعة الصودة. لك شنو انت؟ شنو انت؟ يا اخي التليفون من ايده يمشي. ايه، اللي بعرفها. منو هذا؟ هذا ليكو يا عمري. اه، ايدي وسخة. مراحل، ايش تسوين؟ buff حتى الصبغ يلزق اكثر. شوف البيجامة ايش صار بين ساعة الصودة. وحتى بحقها يريد ياخذ تليفون. شنو؟ دودوتك انت. كيف يضرب ايدك تعطيني تليفون يعني؟ بالعكس. انا هيك شبعني كفخ الخراميش. يزيد على روحه. اروح لفدوة. قولي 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 قولي. شوفوا المشهد في دمه. ملخته الولد يمه بدير، يمه بدير. سلام سلام. هلا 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 هلا. اشرب خالة اشرب، ألف عافية وصحة بقلبك، قلب أمك القردة. تفضلي يلا. هذا مال انه تحطين ال cuticles back، ما راح احط، ينعم اللحم الميت، فما راح نسوي تنظيف. وبعدين نحط هذا dehydrated، بعدين احط ال primer yeah، وبعدين احط ال base coat واحط صبغ، والنبي احط عود، بعدين احط ال top coat. شو تلعبين انتي؟ لا، بدي اخرب شوي شوي. ويلي يابا، انت حيوانة، انت كلبة كلبة، انت كلبة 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 كلبة. هلا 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 هلا. هذني عندي الالوان وعندي ذني، اختاري منهن. محتارة بزماني، اختاريت هذا. ثاني. بعد ما قاعد طبعا حلو. انا اول صبغة حطيتها، هو بجنن، احلى واحد، كله اصباغي nude طبيعي حلو. بيض الايد الهون. صندحح فيري، wow. تبين اجرب لك؟ تصبخ هذا حتى نشوف. يا ماي. راح اختار احمر، شوفينه، ايوه، على مود شنو؟ كريسمس، يعني جاي عن قريب. بدأت تنشف، خطيت تبلش بالثانية. يمه الاحمر، يمه احمر، يمه خلصان. شكرا مهاوي حبيبتي، عشت ايدك. حبيبي، ما سويت شيء اصلا، بسرعة سويت. والله كلش حلوات. استعجال. مهاوي دا تصور رورو وباعو كوكو شلون قاعد. ما هذا بالنعال مالتي على الوصلة. من اكون نظيفة مال الشارع. هي مال الشارع نعالي. جتني hiccups. كوكو مامي اللوحي تتباوع على ريانو. اي، عافية عليك. حبيبي. يا shit، صاير الضوء على الهاي. عمري عادي، اليوم راح يخلص تمن دا يتسكر. مرقة فاصوليا على دجاج. تنودي، ليش من نصور تظل تناغي وتظل تبكي وتسوي حركات تحسسهم انه، بالضبط، تحسسهم اني ما دا اهتم بيك ولك طيح الله حظك ولك. حياة مها باختصار من الصبح لليل. مستانس مو خالة؟ اذا خلناك يا اي والله حبايبي، جعنا بعد، ما بيها مجال نتحمل حتى دخنة. فشنو هسه نقول؟ Goodbye. Bye bye، we'll see you لاحقا. Bye bye، bye bye. Bye.